حكاية وعد هو لتوثيق هذه الرحلة. لما نوصل لتلك المحطة أبغى لما ألتفت وراء أعرف وش اللي صار. معظم القرارات الحكومية اللي كانت تصير تعتمد بشكل أول وثاني وثالث على الرأي. توجيهي لك أنه منطقة عسير هذه تصبح في مصاف المناطق المشابهة عالمياً. فكيف أختار شيء غير نيوم؟ فهو كان سعيد إنه اخترت نيوم. في 29 يناير 2015 تم تشكيل أول مجلس وزراء في عهد الملك سلمان. شغلتين لفتت نظري في ذلك التشكيل. الشغلة الأولى، أغلبهم كانوا وزراء شباب أقل من 40 سنة. أما الشغلة الثانية فهي أن أغلبهم استقطبوا من شركات القطاع الخاص. ومن تلك اللحظة ومن ذلك الفريق ابتدت رحلة التغيير والتطوير. هذا الفريق هو المسؤول عن محتوى كل الحلقات اللي تسبق هذه الحلقة، وهو المسؤول عن تحقيق وتنفيذ جميع وعود رؤية السعودية 2030. أول لقاء مع سمو الأمير وأول مرة يحصل موقف، كنت أنا في أمريكا وكنت أعمل مع أحد الشركات أو المكاتب التصميمية العالمية على تصميم أحد المشاريع في مدينة الرياض. كان مشروع من مشاريع صندوق الاستثمارات العامة، من المشاريع الضخمة، وكان المكتب في شيكاغو يعمل على تصميم هالمشروع مع عدد 5 أو 6 مكاتب عالمية. عملت مع المكتب لفترة وخلصنا التصميم وقدمناه لسمو الأمير ومجلس الصندوق. سمو الأمير وهو يطلع على التصاميم المختلفة وكذا لفت انتباهه اسم فيصل بن عياف، أن هالشركات العالمية كلها وكل الأسماء الأجنبية وكل اللي كذا وفي اسم هذا شكله سعودي، فيصل بن عياف. فهذه يمكن أول مرة لفت انتباه الأمير الاسم. وكان أذكر يوم أحد لأن كان إجازة نهاية الأسبوع، وردني اتصال أن سمو الأمير حاب يقابلك، متى تقدر تجي؟ قلت له أنا بكرة عندكم إن شاء الله. الاتصال وردني الأحد بعد الظهر، الاثنين الظهر أنا في الطيارة، الثلاثاء العشاء أنا في الرياض، الأربعاء أنا في مكتب سمو الأمير. فحصل الموضوع بسرعة يعني شديدة جدا. دخلت المكتب عند سمو الأمير، استقبلني وسألني بعض الأسئلة وكذا. بعدين سألني عن الناحية المهنية مباشرة، وكانت أسئلته الملفت فيها أنه ما كان يسألني وين اشتغلت ولا وش سويت ولا كذا، وش المشروع في الرياض اللي اشتغلت عليه في ذا المكان. أقول له والله أنا اشتغلت في كندا. وش المشروع في مدينة الرياض اشتغلت عليه؟ أقول له والله مشروع وادي حنيفة. يقول أتكلم عن مثلا تجربتي في شيكاغو، يقول وش علاقتك مثلا بهالمشروع في مدينة الرياض. فكان دائما تركيزه ما هو على التجربة العامة، على علاقتي بمدينة الرياض. يوم وصلنا المحطة في حياتي المهنية اللي كنت أشتغل فيها في المكتب اللي في أمريكا، سألني قال لي أنت شاركت في تصميم المشروع الفلاني؟ ذكرت له إيه. مباشرة سحب من المكتب جنبه كتيب عن المشروع فيه تصاميم المشروع وفيه كذا، وقال هذا اللي أنت صممته؟ قلت له طول عمرك هذا المشروع اللي أنا كنت شغال فيه في أمريكا واشتغلت معهم على التصميم وكذا. سألني بعض الأسئلة الفنية عن المشروع، أكثر منها أسئلة فنية عن المشروع وتفاصيله ومعماره وكذا، ورجع الدفتر جنبه. وحنا في أثناء النقاش وكذا ذكر لي قال لي أنك أنت يعني خبرتك متنوعة، لكن الجميل فيها أن كلها مرتبطة في الرياض. عملك بزوايا مختلفة سواء مع الحكومة أو مع الهيئات أو مع القطاع الخاص، فجوانب مختلفة جدا في مدن مختلفة جدا، داخل مدينة الرياض، داخل المملكة، في أوروبا وفي أمريكا، لكن كل هالمحطات وحتى المحطات الدراسية مرتبطة بمدينة الرياض. فعندنا نبغاك تكمل العمل الآن، احنا قاعدين نبني فريق لمدينة الرياض، نبغاك جزء من هالفريق وتكمل العمل اللي قمت فيه واللي سويته في حياتك في المرحلة المقبلة من داخل المدينة ما هو من الخارج. وبالحديث عن المرشحين لاحظت أن أهم سمة يتم البحث عنها هي الشغف. فعندما يوجد الشغف سيبذل الإنسان أقصى جهد ممكن لخدمة الملف الذي سيتولى قيادته، وفي أمثلة عديدة على هذا الأمر. اجتمعت مع سمو ولي العهد وأوضح لي بعض الأمور التفصيلية، ذكر لي إنه هو مرشحني لمولاي خادم الحرمين الشريفين إنه أكون وزير الطاقة. فأنا ذكرت له بكل وضوح وبكل صراحة أنا جندي أخدم هذه الدولة،
وأخدم طويل العمر وولاة الأمر وولي العهد في أي شيء يرونه مناسب أن أقوم به. عشت عمري كله خادم للدولة، وأريد أن أفني باقي عمري خادما لهذه الدولة. هو يعرف سمو العهد مدى اهتمامي وحرصي على هذا القطاع، ويعرف أنه أنا قضيت عمري كله في هذا القطاع، ويعرف أيضا أنه لم يقصر معي الآخرين في أنه أعطى فرص سابقة وكنت أعتذر منها لأني أرى أنه إمكانياتي وقدراتي وأمانتي تفرض علي أني أقول شاكر على هذه العروض، ولكن أعتقد أنه بقائي في هذا القطاع أفضل لي من الناحية المهنية، وأنا في هذا القطاع أقدر أخدم فيه بطريقة أفضل من أي قطاعات أخرى. من سمات عملية الاستقطاب أن يتم التخيير عند الترشيح، فالشخص المرشح لقيادة ملف معين تعرض عليه المهمة ويؤخذ رأيه، ويتم التأكد من استعداده وحماسه لتوليها. دائما كيف أقدر أخدم هالوطن العظيم اللي أعطانا بشكل كبير. فكنت دائما عندي تخيل، يعني خاصة أني كنت أنا في القطاع الخاص، عملت في عدة قطاعات وكنت أرى فرص كبيرة في التحول، خصوصا يعني في ظل قيادة خادم الحرمين الشريفين ورغبته الحقيقية في التغيير وفي هذا البلد. فكنت دائما أكون يعني سعيد أني أكون جزء من أقدم شيء بسيط لوطني الغالي بهذا الجانب. قال فأبغى أسألك، أنت مبسوطة في عملك في وزارة الرياضة ولا مستعدة للتغيير؟ قلت له طال عمرك، إذا أنتوا تشوفوا أنه أنا أقدر أمثل هالوطن، أنا تحت أمركم، تحت أمركم. إذا هذا اللي أنتوا تشوفوا، وبأعمل قد ما أقدر أني أجهز نفسي وبيض وجهكم وأمثل هالوطن، إذا هذا اللي أنتوا تشوفوه. قال لي أبغاك تستوعبي، إذا أخذتي هذا المنصب اسمك حيدخل في التاريخ. في اللقاء الأول قال لي أنا عندي لك وظيفتين، وأنت أعطيك الخيار أنك تختار اللي تبيه أو اللي تفضله. الخيار الأول كان منصب يعني عالي في الحكومة، والمنصب الثاني رئيس نيوم. قال اختار بين الاثنين، والمنصب الأول كان يعني مغري جدا. فقال لي يعني فكر في الأمر وارجع لي بعد يوم يومين. قلت له ما يحتاج سمو الأمير إني أرجع، الاختيار الأول والوحيد نيوم. قال ايش معنى؟ قلت له لأن أقول لك إياها بصراحة، يوم ما أنت أعلنت نيوم قبل سنة وشوي في معرض FII، وكنت جالس وعلى يسارك كلاوس اللي هو رئيس نيوم الأول، وأنا اللي في بالي ذاك اليوم أقول يا ريتني محل كلاوس. فجات لي الأمنية عندي الآن، فكيف أختار شيء غير نيوم؟ فهو كان سعيد إن أنا اخترت نيوم. في بعض الحالات يكون المرشح متردد أو غير متحمس، مع أنه مرشح مناسب جدا للمهمة. في هذه الحالات كيف يتم إقناع هذا المرشح؟ أول شيء أعطاني يمكن 10 دقائق ربع ساعة كذا ملخص على رؤيته للسوق المالية، وش الألم، نقاط الألم اللي يشوفها، وش الأشياء، وش تطلعاته. وقال إنك مرشح لرئاسة هيئة السوق المالي. قلت له يا طويل العمر، اللي يوجهون فيه الشيوخ احنا جاهزين، علينا السمع والطاعة. أنا رأيي يمكن تلقون خيارات أفضل، لكن أنا جاهز. قال لي أبد، توكل على الله. من سمات عملية الاستقطاب أن يشرح فيها أسباب الاستقطاب. يعني إيش اللي يخلي مدير بنك استثماري يتولى قيادة مركز دعم اتخاذ القرار في الديوان الملكي؟ وإيش اللي يخلي رئيس شركة نفط وزير للصحة؟ هذه القرارات في حينها كانت غير مفهومة، لكن من حديثي مع الوزراء قدرت أفهم أسبابها، وفهمت أن هناك دوافع واضحة
لاختيار كل مرشح بحسب الخبرة أو الخلفية العلمية، ونقدر نشوف أمثلة على هذا الأمر. عام 2015 اتصلوا علي بعد أسبوع، قالوا سمو الأمير محمد بن سلمان يبغى يشوفك في الديوان الملكي. فأكيد يعني إذا جاني الطلب لازم أروح هناك، وكان لي الشرف أن أروح هناك. فأذكر رحت للديوان أول مرة، دخول الديوان يعني شيء مهيب، المكان والعلم والانتظار، إلى أن دخلت للمكتب سمو الأمير، وقام سموه يعني من المكتب واستقبلني من عند الباب وسلم علي بسلام جدا ممتاز، وأثنى على العمل حقي السابق، وعلى طول بدأ معي وش يبغاني أسوي. فأذكر قال لي مركز دعم اتخاذ القرار في الديوان الملكي، نبغى نأسس المركز، وبدأ يعطيني الأسباب لتأسيس المركز، وشرحه بشكل بسيط أنه القرارات معظم القرارات الحكومية اللي كانت تصير تعتمد بشكل أول وثاني وثالث على الرأي، من هو رأي الوزير أو رأي المستشار أو رأي أي شخص يبغى يتخذ القرار. سمو الأمير دخل مدرسة جديدة ثانية، قال الرأي جدا مهم، لكن برضه في شيء ثاني مهم اللي هو الأدلة والبيانات. لابد يكون في هناك أدلة وبيانات الواحد يقدر يستمد فيها القرار السليم. وتم اختياره لي لأني أنا كمستثمر investment banker، فكل القرارات اللي موجودة عندنا تعتمد على البيانات. دخلت على سمو سيدي، وقتها كان ولي العهد. كنت جاي بشكل رسمي، لك أن تتوقع ذلك ببشت، و يعني متوقع لقاء رسمي وبهيبة كبيرة جدا. سموه كان بأريحية جدا استقبلني بدون رسميات، أنا وياه لوحدنا. ترك طاولته وكرسيه وتوجه إلى جلسة غير رسمية، وطلب أني أجلس معاه، وشلت بشتي وهو كان شايل الغترة وقتها، وبدأ يتحدث معي بشكل أراحني جدا وريحني بشكل كبير، وتحدث عن التحديات اللي يواجهها قطاع الصحة، وكيف أنه رأى وقتها أن برغم من القدرات العالية جدا في القطاع من الأطباء والممارسين الصحيين، إلا أنه يرى أن هناك حاجة لقدرات إدارية من خارج القطاع. ترى يمكن بعض الممارسات اللي في قطاعات أخرى ممكن نقلها لقطاع الصحة لرفع الكفاءة من ناحية جودة المخرجات والرعاية والعناية. من سمات عملية الاستقطاب أن الاجتماع الأول ما بعد الاستقطاب دائماً يتضمن الاتفاق على التوجهات وتوضيح رؤية القيادة للمنطقة أو الوزارة أو الشركة اللي تم استقطاب المرشح لها. تلقيت اتصال من الديوان الملكي، وأنه سمو الأمير طالب يشوفك الليلة لأمر هام. فتوجهت للقصر الأمير والتقيت، استقبلني بحفاوة كعادته الله يطول عمره، وقعدت قدامه مثل ما أنا قاعد أمامكم الآن. وقال لي أنا عندي توجيه من الملك إنه نبلغك إياه، إنه سيصدر قرار تكليفك نائب منطقة عسير، وأيضا بإنشاء هيئة تطوير عسير، وتوجيهي لك أنه منطقة عسير هذه تصبح في مصاف المناطق المشابهة عالميا. وقال خلال أيام حيوصلك توجيه خطي في التعليمات اللي لازم تمشي عليها، اللي من أهمها أنه فترة معينة لابد تنتهي استراتيجية لتطوير المنطقة كأول استراتيجية مناطقية في المملكة العربية السعودية. وانتهى اللقاء على هذا الأساس حقيقة. فلما دخلت رحب ترحيب يعني كبير الصراحة، وقال لي عندنا وزارة العمل والتنمية الاجتماعية، كان اسمها وقتها وزارة العمل والتنمية الاجتماعية، فيها قطاع العمل والرؤية الآن والاستثمارات اللي جاية، نحتاج إلى سوق عمل مختلف واستراتيجية عمل مختلفة. وفي قطاع التنمية اللي فيه الأيتام وفيه كبار السن
وفيه المعاقين وفيه الضمانيين، وهذول بالنسبة لي مهمين جدا. هذه الفئة أبغى أمكنهم، أبغاهم يشاركون بالرؤية بشكل فاعل، بحيث أنه كل طاقات المملكة تكون مشاركة بهذه الرؤية. وأعتقد أنك الشخص المناسب لقيادة هذه الوزارة. إلى وقت قريب لم يكن العمل في القطاع الحكومي خيار مفضل للمواهب المميزة في السعودية، وكان القطاع الخاص هو المستقطب الأول لأفضل الكفاءات. اليوم تغير المشهد، تغير لدرجة أن القطاع الخاص أصبح يشتكي من المنافسة الحكومية الشرسة في جذب المواهب والكفاءات. البعض يرى أن القطاع الحكومي لا يحق له، وهو يملك الموارد المالية الهائلة، أن يزاحم القطاع الخاص ويخطف منه الكفاءات. وفي الجانب الآخر يرى فريق أن التحديث والتطوير يبدأ من القطاع الحكومي، وهو بحاجة لكفاءات مميزة لا توجد في فترة من الفترات إلا في القطاع الخاص. ولذلك كانت المصلحة العامة هي في الاستعانة بهم لإحداث التحول الذي تم في السنوات الماضية على يد الفريق الشغوف. طبعا ما في شك الكفاءة والقدرة وإلى آخره هذه أساسيات، بس أهم شيء يكون الشغف عند المسؤول، أنه المسؤول لما يتعين في منصب معين تكون القضية هذه قضيته الشخصية،